Comprehensive Specialized Hospital عايدر مستكال جبار سناي Save a Life for a Life بمتحبرنا عصرت حادث حكمتي أقل حكمنا هرمة لبيهم تتأكمت تعجل زخون وجنات بقديهم نفس وقفهم كسع فرق مليون برواز أكم زاد حنا لهم يقلصهم لما صاحوا كصوية أنا رأسي مثلا نيرو محلف دم تسأنا لا عيني ثم وليست لبيت علي أخلت عصية خوين إنه الخمات قريبة خامس رافية مسيا مسقط الله لا بدكاترجل زيادة أدخمة اللي بدأ أخنتي كاب خستها ريحق أيلو مني ريحق أصل الخانة تزي لي يلبل بيوزي الليلو مني أنا خانة يا فرق مليون لأكل وادخاية جزع من زعيم اللي تقاسق الكسرية يبرح صدره كاوجن فرنجني ولما عنده زعدل كتطقم الليلة متحاورة مني كتقيم الله أنا تهيوتي اليوم لسوا بيلم لسهوت يترفني نيرو ندي كلا علي لي متي مالت مسدي متي ناي لب كيز نيروا بيس ميكر كم زدلا تنغيرنا كاوصاتات بزح مخانون انتلينا تاي اغلا اوريدي سكاش دشت ميتشح كاون لعل مخان تنغيرنا تقلقالت زان ركبتلنا مولو بنصاي بتحمام استطقعو هندبت هوت محلاف زقاطم يزولو ابت هوسبيتال ناي وشت حماماتن حاكم لب حمامن زخونو دكتور ابرا حيلوم اتزرخو نص اغلغلوت 500 شح بر زغمت مخان يبرهم ناي لومي حكمنا زتغبرلو ناي لبنا الكتريك زغان يلنا خنصوع نخلينا سر ديجري ابي بلوك يبحال بحكمنا صوع لبو قعيت كاب 4 بفلاي كاب 30 تحت توردو تسب بهوت كنبر اي خلل قص لا يخلل بتعامي يخود ايو نيروون بتعامي بصغاميو ኣብ ግዜ ሂደት ብድንገት ህይወቱ ክሓልፍ ይኽእል ዝሓለፉ 3 መዓልታት ን11 ተሓከምቲ ብነፃ ና ፔስ ሜከር ፐርማነንት ፔስ ሜከር ዝበሃል ናይ ልብና ኤሌክትሪክ ፀገም ዘስተኻኽል ባትሪ ኢና ቲናሎም ብናታ ሓገዝ ክሳብ 500,000 ቅርሺ ወፃኢ ዘውፅእ حكمنا أقرقلت يوم بنزار رحبنا وتحكمتنا مالتي. أو Comprehensive Specialized Hospital عايدر بمأخلاي كسع شدشمي تقلقلت حكمنا لبكم زلوا زحبروم. كلينيكال دايركتور هوسبيتال عايدر دكتور أبرها غوريز غافير. تكال جبار سناي Save a Life for a Life. حجزنا وتن مياوي أبركتون كم زجبار يقلصوم. كلمي كينات وصل نزو حز مسل قلقلتات ون تواهي ونيرو أو كينات كيزي دوم مسولجن والاتو ناوتون بمقنعة مقررات إلكتريسيتي تبلاشو نيرو. زي سجانة تغير له توقعها زي جبال سنة زي بعلو أو زي حكمنا ما راح يقول جل خوينو قلقالوت هذا النون جنزل حاجة غيروا لنا باترون جزينا له UPS نزي قلقالوت زي هدوء كخون ما راح تطفت له هندبتاوي قلقالوتات مقررات كي قاتم تو قدات ويشتاوي سجانات المكيات راح 4,000 دولار علينا نيرو السو نامنا إثيوبيا عرش تغيروا ينا خفيلنا يشعو بزنا برا ناي كيرا مالتي ككلمة يقول تناوتي 1.3 مليون دولار مثلني ما بقى سيازنا برا مالتي نقفتم عبيتي كبارات بهالناوتي ناتكالنا ايات تكال جبار سناي Save a Life for a Life اب حكمنا لبتخورت غير السرح مخان زحبرام بريزيدنت تكال دكتور إليسابيت هزاكارام اب تግራይ قدم يلون 30 حكمتي اغلغلت هيبو منبار بمحبار او ورح مسكرم 2018 عام تمرت دما ن11 حكمتي نص اغلغلت حكمنا هرمت لبكم زهابه يردام Save a Life for Life is an organization only for cardiopathic patients. Save a Life for a Life أب حكمنا لبيت خرات كيرو زسرح جبار سنة تكاليو أب تقرأي قدم يلو نسلاسات حكمتي حزون 11 حكمتي حمام لبي permanent peacemaker مسار حزر اليوم لعلي 4 أدمي جميرو أقلقلوت رخيبهم يوم تكال جبار سناي Save a Life for a Life هسانا زلوت حكمت حمام لبي ناو السودان بموساد أقلقلوت متوحتيه بكم سنحن مردات خايلوم